اطيب وارخص برجر امريكي راح نشوفه من هذا المطعم البسيط. يستخدم لحم عراقي من اشهر قصابين كربلاء، لحم خالص عراقي. هذا البرجر ينشوي على الحجر البركاني مثل ما تشوفون، وعندهم صوص مميز جدا، بالاضافة يخلون صوص الجبن الامريكي وشرايح الجبن، واكيد يخلون المخلل الامريكي والخس مثل ما تشوفون. بعدها تكمل البرجرايه بهالطريقة ويسدون الصمون. طبعا من اجود انواع الصمون اللي مجربه بحياته، طعمه كلش طيب، انصحكم تجربوه. مثل ما تشوفون سوينا 3 انواع من البرجر راح نجربهن اليوم من بركان برجر. عندهم فقط سفري وديلفري. وهنا بعد ما خلص طلبنا اخذنا الطلب كاملا وراح نروح نجربه. اول لفه جربناها هي ال classic burger، سعرها 4.5، وهذا ارخص برجر انا اجربه. ثاني لفه اجربها هي اسلوب cheese burger، طعمها كلش طيب، انصحكم تجربوها. قطعه اللحم اللي بيها هي 120 غرام، واللحم المثروم يجي فوقها، والجبن والصوص الخاص مالتهم، انصحكم تجربوها. وثالث لفه جربناها هي cheese burger، طعمها حيل طيب وسعرها 5000 دينار من بركان برجر اللي يصير مكانه بحي النقيب بشارع حميد الشكر.